السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك في لا فيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نبداو بلا ميكانيك كونتيك 2 بالنسبة ل اس ام بي اس 5. داكوغ، دونك شابيتر نيميرو 1 اللي غادي نبداو بها سي لي بوستولا de la mécanique quantique. فهاد لا ميكانيك كونتيك غنشوفوا 6 ديال لي بوستولا ان شاء الله كاملين غادي نخدموهم في هاد الشابيتر هادي. دونك 6 ديال لي بوستولا غادي نشوفوهم في الشابيتر نيميرو 1. داكوغ، غران 1 غادي نبداو بواحد اون بتيت انتروداكسيون ليبوتيز دو لوي بروغلي. مي قبل ما نبدا بليبوتيز دو بروغلي اجي نهضروا شويه على لا ميكانيك كونتيك. دونك حيت راكم ديجا قريتوها في الاس 4، قريتوا لا ميكانيك كونتيك 1 في الاس 4، كنتو شفتوا فيها لي لوا د غايونمون ياك. الا كنت باقي عاقل في اس 4 شنو كنتو شفتوا اون اس 4؟ كنتو شفتوا لوا د غايونمون، لي لوا د غايونمون ياك. في هاد لي لوا د غايونمون كنتو شفتوا لوا دو بلانك. دونك شفنا رايل اند جين ياك، رايل اند جين، وكنا شفنا لوا دو بلانك سي ماكس بلانك، وكنا شفنا لوا دو وين، لوا دو وين، وكنا شفنا لوا دو ستيفان، لوا دو ستيفان. وشفنا عاوتاني ليفي فوتو الكتريك، ليفي فوتو الكتريك، وشفنا ليفي كونتون. دونك ليفي كونتون. داكوغ، ابخي كنا شفنا ولا كنتو شفتوا l'équation de Schrödinger ياك. l'équation de Schrödinger c'est l'équation de Schrödinger. وكاين اللي دار لي بوستولات دو لا ميكانيك كونتيك، راه كاين اللي دارهم، كاين اللي دارهم في الاس 4 وكاين اللي ما دارهمش في الاس 4، كاين اللي وقف عند ليكواسيون دو شرودينغر. داكوغ، دونك هادشي اللي كنتو شفتو في الاس 4 سي كلير. دونك ماشي مشكل، انا كاع داكشي ان شاء الله غنعاود ندير عليه غابيل. دونك ما اللي عنده مشكل مثلا ما فهمش شي حاجه في اس 4 في لا ميكانيك كونتيك انا غندير غابيل عليه. داكوغ، غندير غابيل على داكشي اللي شفتو في الاس 4. الوغ غنجيو نهضروا شويه على لا ميكانيك كونتيك. دونك في لا ميكانيك اون جينيرال عندنا لا ميكانيك كلاسيك وعندنا لا ميكانيك كونتيك ياك. دونك في لا ميكانيك كلاسيك، دونك لا ميكانيك كلاسيك، دون لا ميكانيك كلاسيك عندنا هنا لا ميكانيك كلاسيك، ميكانيك كلاسيك. هاد لا ميكانيك كلاسيك شنو كدير؟ داكوغ، باش نفرقوا ما بين لا ميكانيك كلاسيك ولا ميكانيك كونتيك. دونك في لا ميكانيك كلاسيك كنا كنديروا ايتود ديال دي كور يعني اجسام à l'échelle macroscopique ياك، macroscopique. دونك كنا كنديروا ليتود دي كور à l'échelle macroscopique، يعني شي حاجه كتشاف، مثلا ليتود دان سوليد باغ اكزومبل، واحد ديسك كنتو كديروا ليه ليتود، او بيان اون تيج. داكوغ، دونك شي حاجه اللي ماكروسكوبيك. دونك في هاد لا ميكانيك كلاسيك كنا كنستعملوا دي لوا دو لا ميكانيك كلاسيك ياك. كنا كنستعملوا قوانين ديال لا ميكانيك كلاسيك. هنايا كنا كنديروا لوا دو لا ميكانيك كلاسيك، دوزيام لوا د نيوتن باغ اكزومبل، بروميير لوا د نيوتن اكسيتيرا. دونك كنا كنستعملوا واحد لي لوا دونك لوا دو لا ميكانيك كلاسيك. هنا كنا كنديروا سي دي لوا دو لا ميكانيك كلاسيك. من بعد جاو معايا لا ميكانيك كونتيك. لا ميكانيك كونتيك شنو هي؟ دونك الا كانت الكلاسيك ليتود دي كور على ليشيل ماكروسكوبيك، فالميكانيك كونتيك الاخوان كنديروا ليتود دي كور à l'échelle microscopique. Donc هنا كنشوفوا دي كور à l'échelle microscopique. microscopique, c'est-à-dire à l'échelle
اتوميك او بيان داكور اتوميك سي على ليشيل اتوميك شي حاجه اللي صغيره بزاف سي ليتود دي بارتيكول داكور دونك البارتيكول راه ما كنشوفهاش انا بعيني شي حاجه اللي انفيزيبل في نظرك واش هاد لي روا دو لا ميكانيك كلاسيك فالابل لا ميكانيك كونتيك لا ماشي فالابل داكور هاد لي روا اللي كنا شفنا في لا ميكانيك كلاسيك هادشي راكم تشوفوا في اس 4 ماشي فالابل بالنسبه لا ميكانيك كونتيك داكور دونك هنا الا كان هنا نيوتن وهذوك لي سافون اللي كيتسموا الرواد ديال الفيزياء الكلاسيكيه دو لا فيزيك كلاسيك في لا ميكانيك كونتيك غيبانوا دي زوتر سافون منهم لويس بروغلي ماكس بلانك شرودينغر بول ديراك اينشتاين داكوغ دونك كاينين بزاف ديال لي سافون بانوا هنا في لا ميكانيك كونتيك دونك هذه غير جوستومون واحد لا باش تفهموا صافي الوغ اجيو معايا دابا اون انتروداكسيون اللي غادي نديرو وليبوتيز ديال لوي بروغلي اللي دار في 1924 داكوغ مسيو لوي بروغلي اشنو قال لك ا شاك بارتيكول ا شاك particule à chaque particule تسمحوا لي نكتب بشويه باش الخط يكون مقاد داكوغ libre d'énergie E et d'impulsion P Broglie يعني اتريبيوي داكور كل بارتيكول عرفها بواحد لا فونكسيون دوند اللي كتسميوها بسي داكور لوي بروغلي اتريبيو اون اونde بلان دونك بروغلي attribué une onde plane donc psi de R T égale A exponentielle I K R moins oméga T. Yalla. Donc chaque particule Monsieur Broglie عطاها واحد لا فونكسيون دون هاد بسي هادي كتسمى لا فونكسيون دون يعني الالكترون باغ اكزومبل ما كنعرفوش انا الالكترون ما كنشوفوش دونك هذاك الالكترون عرفناه بواحد لا فونكسيون دوند بحال هاد لا فونكسيون دوند عقلوا على هاد الكلمه اللي غنقول هي لا كارت ناسيونال ديال الالكترون داكوغ انا الالكترون كنعرفو بهاد لا فونكسيون دوند هي لا كارت ناسيونال ديالو داكوغ سيتادير بسي دو ار تي سي لا فونكسيون دوند شنو كتسمى بسي دو ار تي هي la fonction d'onde. La fonction d'onde. D'accord? بالنسبة l'R راه point quelconque de l'espace R هو un point quelconque de l'espace pour K هي la fonction K c'est la langue vecteur d'onde K كتسمى le vecteur d'onde donc K هي le vecteur d'onde d'accord avec K égale 2pi sur lambda sur la longueur d'onde. C'est clair? وبالنسبة l'oméga هي la pulsation. Oméga c'est la pulsation. Oméga كنسميوها la pulsation. La pulsation. D'accord? Oméga كتسمى la pulsation. Voilà ها la carte nationale ديال من؟ ديال l'électron. C'est clair. اجيو دابا نجبدو لا غولاسيون انتر لينيرجي او داكوغ وما بين لا بولساسيون وما بين اش بار اشنو كنعرفوها الاخوان شنو هي او دونك لينيرجي او نعطيكم واحد اللعيبه باش تفهموها باش ما نعطيكمش داك الشيء داكوغ باش تعرفوا منين جا
إلا كنتو باقيين عاقلين في لاتوميستيك ياك فوالا سي كان هنا كتكون عندي واحد ان ايكال 1 باغ اكزومبل هنا ان ايكال 2 ياك ليميسيون لابسوربسيون الا كنتو باقيين عاقلين كيكون عندي هنا واحد الالكترون ياك كتجي واحد لينيرجي هذيك لينيرجي او قبل لا ميكانيك كونتيك ما كناش عارفين هاد لينيرجي او شحال كتساوي من بعد غيجي مسيو بلانك بفضل ديال بلانك غنعرفوا هاد او شحال كتساوي دونك هاد لينيرجي اللي كتجي دونك واحد دلتا او بيان او كتضرب لك الالكترون كيطلع هنا دونك الالكترون كيولي في هاد ليطا ان ايكال 2 نورمالمون هاد ليطا هادي الالكترون ما كيكونش فيها ستابل خاصو يرجع ليطا فوندامونتال دونك ملي كيرجع لك الالكترون دونك لو روتور ديال الالكترون في ليميسيون كان كيخرج لنا واحد او وبيان واحد دلتا او اللي شنو كتساوي فوالا سي اش نو داكوغ افيك نو اللي هي سي sur lambda h c'est la constante de Planck ni la fréquence ou la fréquence راه هو la célérité sur la longueur d'onde d'accord donc باقي عاقلين là c'est-à-dire E égale à h fois nu donc E égale à h nu alors la relation اللي كتربط ليا l'énergie que E égale h nu d'accord donc هذه غنسميها واحد ها هي عقلوا عليها غنسميوها واحد وشنو عندنا et on sait que deux points à la ligne h bar هي h sur 2 ياك c'est-à-dire h شنو غادا تساوي لك غتساوي لك h bar fois 2 pi d'accord donc l'énergie E شنو غادا تولي تساوي غتولي تساوي هي h bar de p fois nu وهاد h bar de p nu هادي de p nu راه هي اوميغا d'accord c'est-à-dire E égale h bar اوميغا او n h bar اوميغا على حساب ليطا اللي حنا فيها c'est clair pour la pulsation P, on a P égale normalement son vecteur on a le scalaire P راهي H sur lambda d'accord avec H شنو هي de PH bar ياك donc c'est de P H bar c'est-à-dire P la pulsation غتساوي لك h bar de p sur lambda وشنو هي de p sur lambda راه هي le vecteur d'onde d'accord donc هذه راه هي le vecteur d'onde k c'est-à-dire que p égale k h bar c'est bon donc ها هي جبدنا la relation ما بين l'énergie E ou ما بين la pulsation bien la fréquence et la relation entre le vecteur d'onde et P c'est la pulsion c'est bon بالنسبة لهاد la fonction d'onde هادي psi إلا كنتو مازال باقيين عاقلين ملي كنا كناخدو la fonction d'onde psi donc psi R T au carré fois dx هادي شنو كانت كتمثل ليا هاد ليكسبرسيون هذا اشنو كان كيمثل الا كنتو مازال عاقلين في الاس 4 دونك ليكسبرسيون بسي لا نورم ديال بسي او كاري دي اكس راه هو لا بروبابيليتي داكور pour que trouver la particule dans l'élément dx donc هادي c'est la probabilité pour que trouver la particule dans l'élément dx donc c'est la probabilité pour que trouver la particule dans dx dans l'élément dx d'accord ومنين كنا كنجيو نحسبوا الانتغرال de
moins l'infini jusqu'à plus l'infini ديال psi de r t au carré dx كنا كنلقاوه 1 داكوغ دونك من هذا الشيء كامل اشنو خاصني نعرف كو شاك بارتيكول عندها واحد لا فونكسيون دوند هذيك لا فونكسيون دوند هي لا كارت ناسيونال ديال لا بارتيكول دونك هي باش كنعرف انا لا بارتيكول داكوغ دونك هاد لي فورمول هادو خاصكم تكونوا عارفينهم الاخوان دونك هادي راه جوست اون بيتيت انتروداكسيون باش منين ندخلوا لي بوستولات دو لا ميكانيك كوانتيك ما تلقاوش ان بروبليم سي بون دونك ابري كنا شفنا l'équation de Schrödinger. Donc deuxièmement, je finis l'équation de Schrödinger. L'équation de Schrödinger. بالنسبة للإيكواسيون دو شرودينغر الشباب اشنو كتقول؟ دونك ديجا كنا شفنا ليكواسيون شرودينغر في اس 4 هاد ليكواسيون شرودينغر امتى كنديروها ملي كتكون عندي واحد لا بارتيكول في واحد لو بوتونسييل داكوغ دونك كنا كنديرو ليكواسيون دو شرودينغر الا كانت عندي واحد لا بارتيكول دون ان بوتونسييل داكوغ كنا كنقولوا بلي بارتيكول دو ماس ام دون ان بوتونسييل في سا فونكسيون دونك او بي على هاد الشكل هذا دونك كنا كنقولوا بلي سوا P une particule de masse M d'accord à de la particule qui est dans un potentiel V de R T, donc sa fonction d'onde obéit à l'équation de Schrödinger, à l'équation de Schrödinger. وشنو كانت كتقول ليكواسيون شرودينغر الشباب دونك سي اي اش بار دي بسي سور دي تي ايغال موان اش بار سور موان اش بار او كاري سور 2 فوا لا ديريفي او كاري دي بسي سور دي اكس بلس البوتونسييل في فوا بسي داكوغ الا كنتو باقيين عاقلين شنو كانت كتقول ليكواسيون شرودينغر غنحاول نديرها بالزرق اي اش بار fois d psi sur dt égale moins h bar au carré sur 2m Laplacien de psi plus v de r t fois psi. Et voilà l'équation de Schrödinger. Ou ما ننساش باللي psi de RT هي la solution de l'équation de Schrödinger. D'accord? هذيك la fonction d'onde psi هي la solution de l'équation de Schrödinger. عقلوا على هذا الإخوان. ما ننساش باللي psi de R T شنو هي؟ هي la solution de l'équation de Schrödinger. De l'équation de Schrödinger. D'accord, donc j'espère تكونوا استفدتوا في هذا الشيء اللي درنا. الوغ بالنسبه لواحد النقطه مهمه غنهضر فيها بالنسبه لي ريفيرونس اللي كنعتمدهم باش كنعطيكم هذا الشيء غادي نتولوا تلقاهم في الاخر ديال الفيديو. داكوغ لي بوليكوبيي والكتوبه اللي كنعتمد عليهم انا باش كنصور لكم هذا الشيء باش ما نطيحش في شي مشكل. راكم عارفين ديجا كنا هضرنا في هذه النقطه في الجروب فيسبوك. داكوغ دونك لي ريفيرونس اللي كنخدم بهم راني غادي نشدهم ونحطهم لكم في سميتو في الديسكريبسيون ديال الفيديو ولا في الاخر ديال الفيديو غادي تلقاو لي ريفيرونس باش كنخدم. داكوغ